بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحباب طلاب المرحلة الابتدائية مع درس جديد ومهم جدا من دروس الإملاء أو من دروس القرائية، وهو تحليل الكلمات. طبعا في البداية أولياء أمور كتير بيشتكوا من ضعف الطلاب في الإملاء. أنا ابني ضعيف، ابني بيقرا كويس بس أسف بيجي يتملى غلط، او ابن ضعيف في القراءة وضعيف في الاملاء. طيب، الطريقة الاحسن طريقة لاعداد الطالب للاملاء ان هو يكون بيتملى كويس وبيقرا كويس هو تحليل الكلمات، ان هو الطالب يتهجى الكلمة ويقطعها سواء وهو بيقرا او بيتملى. النهارده حبايبي جبنا لكم نشيد جميل بلغة سهلة وبلغة بسيطة باللغة العامية، يحفظ الطلاب ازاي يحلل الكلمة لمقاطع. انا بنصح كل طلابي وكل اللي بيسمعوني ان تحليل الكلمات ده مش مجرد سؤال انا بحله في الامتحان او بحله في الواجب، سواء انا في صف اول او ثاني او ثالث او رابع. لا، انا هستخدم التحليل ده في القراءة. لما اجي اقرا اي كلمة هحلل الكلمة واقطعها، وكمان لما اجي اكتب اي كلمة لازم اتهجاها وانا بكتبها واقطعها. في بداية النشيد بيقول: أستاذ محمد قال لنا لما نيجي نقرأ مقاطع أول حاجة نعمل إيه يا أستاذ؟ المتحرك سيبه لوحده. يعني إيه حرف متحرك يا حبايبي؟ يعني عليه فتحة أو تحته كسرة أو فوقيه ضمة، يبقى فتح الحركة اللي هي الفتحة والكسرة والضمة. طيب، زي كلمة فتح لما نيجي نحللها كلها عليها فتحة، كل حرف اللي لوحده يبقى فتح. طيب، كلمة ضرب كل حرف لوحده ضرب، يبقى المتحرك سيبه لوحده. تاني حاجة حرف المد مع الممدود، يعني الحرف المد هيتصل بالحرف الذي قبله باللي قبله، هيشبك في اللي قبله. زي كلمة قال مد شطار مد بالالف، يبقى الالف هتشبك مع مين؟ مع القاف، واللام متحركة تبقى لوحدها. طب كلمة عميد مد يا شطار؟ مد بالياء يا استاذ عشان كسره وبعدها ياء، يبقى العاء متحرك نسيبه لوحده يبقى عاء. حرف المد مع الممدود، الماء مع الميم مع الياء، والدال تبقى لوحدها. طيب، الكلمة اللي بعد كده كلمة فولو، هنا برضو مد مد بالواو شطار. الواو هتشبك حرف المد، الواو هيشبك مع مين؟ مع الحرف الممدود اللي هو الفاء، يبقى نقول فو. واللام حرف متحرك يبقى نسيبه لوحده يبقى فولو. بعد كده يبقى قلنا كده المتحرك سيبه لوحده، حرف المد مع الممدود، والساكن مع اللي قبله. الحرف الساكن اللي عليه علامة السكون، اللي هو على شكل 5، زي كلمة يشربوا. احنا قلنا حرف الساكن هو حرف حرف ضعيف، ما ينفعش اراه لوحده، لازم اشبكه مع مع اللي قبله. فكلمة مع الشين لوحديها بو. كلمة سوف الساكن مع اللي قبله، يبقى الواو تشبك مع مين؟ شطار مع السين، والفاء تتكتب لوحده. بعد كده يبقى احنا قلنا كده المتحرك سيبه لوحده. احفظ معايا، كل الشطار يحفظوا معايا: المتحرك سيبه لوحده، حرف المد مع الممدود، والساكن مع اللي قبله، وال مع بعض. يعني اللام، الالف واللام الالف اللي بتيجي مع اللام القمريه او الشمسيه مع بعض، زي كلمه المدرسه اهو. تتكتب مع بعض برضه عشان هي لام قمريه عليها سكون. مد الميم مع الساكن مع اللي قبله يبقى الميم مع الدال، را المتحرك لوحده، سا لوحدها، والتو لوحديها. خلاص. كلمة تانية القمر، برضو مع بعض يبقى الألف واللام مع بعض، وبعد كده قا متحرك مفيش بعده سكون ولا مد ولا شدة، يبقى كاتب لوحده، والما لوحديها والراء لوحديها. آخر حاجة مهمة جدا وفي طلاب كتير بتغلط فيها لما بتيجي تقرا او بتتملى، اللي هي الشده. ولما الشده تيجي قصادنا نفكها من بعض. طبعا انتوا عارفين يا حبايبي ان الحرف الساكن الحرف المشدد بحرفين، الاول ساكن والتاني متحرك. يعني لو شده وفتحه هيبقى سكون وفتحه، شده وضمه سكون وضمه، شده وكسره سكون وكسر. هنا عندي كلمه شده، حرف الساكن اللي عليه شده او الحرف المضاعف نطقته مرتين، او الشد ادي الحرف الاول ساكن، ده الحرف التاني عليه فتحه. شطار. يبقى كده الساكن نفك الحرف 2 بقى. الحرف الاول ساكن نفتكر، والساكن مع اللي قبله يبقى حرف الساكن مع اللي قبله يبقى شد
والدال التانية لوحدها. طب كلمة يعد اهو، يا متحرك سيبه لوحده، الشدة اول ما اشوف شدة الحرف الاول يشبك مع اللي قبله عشان ساكن يبقى يعد. طيب بتيجي فين الشدة تاني؟ قال لي الشدة تاني بتيجي في ايه؟ في اللام الشمسية. الحرف اللي بعد اللام الشمسية حرف ايه؟ مشدد. احنا قلنا اللام الشمسية تكتب ولا تنطق والحرف بعدها ايه؟ مشدد. يبقى كلمة زي كلمة السماء تروح السين طبعا قال مع بعض السين عشان ايه؟ الحرف الاول في الشدة سكون يشبك مع الالف واللام يبقى ما المد مع الممدود لوحدها. الشاعر نفس الكلام شاعر. في نهاية الفيديو أحباب الطلاب أرجو الله سبحانه وتعالى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم، ورجائي من كل طالب أن هو يهتم كويس جدا. لو أنت ضعيف في الإملاء أو متوسط في الإملاء وعايز تحسن من نفسك لازم تركز قوي في درس تحليل الكلمات ده، ولازم تقطع الكلمة وأنت بتقرأ وأنت بتتملى. ومع التدريب ان شاء الله مفيش طالب ضعيف طول عمره بيفضل ضعيف. اللي بيتدرب كل يوم وبيتملى كلمات هو شوف انا ضعيف في ايه واتملى ان شاء الله يبقى كويس ويبقى احسن من الطلاب التانيين. وفي النهاية يعني اسألكم الدعاء لابن عمر بالشفاء العاجل. واللي عايز يشوف النشيد ده او اللي عايز يسمع النشيد ده صوت ان شاء الله هحط لكم ايه فيديو للنشيد، نشيد تحليل كلمات المقاطع في اسفل الفيديو في الوصف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.